صباح الخير عليكم ومرحبا بكم sur la chaîne YouTube La Belle Assiette DZ. راني معكم اليوم باش نديرو une soupe de citrouille ولا الكابويه ولا القرعة الحمراء، كل واحد واش يسميها. هذه هي la citrouille، الكابويه ولا القرعة الحمراء. واش عندي لهنايا comme ingrédients؟ عندي حبه بصل كنت قطعتها هكذا moyenne، ماشي كبيرة بزاف، كنت قطعتها هكذا en lamelles، ودرت زوج مغارف زيت في القدرة ديالي باش نقليهم. عندي هنايا une quantité تاع الكابويه ولا تاع la citrouille، راني نقيتها وقطعتها. En plus عندي زوج حبات بطاطا ثاني تقطعتهم هكذا. انا je remplace le bouillon de poulet، هذاك ال cube تاع جامبو، ب la carcasse تاع الدجاج. عندي دجاج كنت نحيت منه ال poulet حقيته وغارديت la carcasse هذيك باش نرميها تطلق لي شوية البنه في la soupe ديالي. وعندي فلفل كحل comme épices، وعندي noix de muscade، عندي الملح، وما ننساش الزعتره ثاني دوك نجبدها اي لهنا، وعندي شوية زعتره. نبداو en premier نقلي البصل ديالي ومن بعد نكملوا les étapes كيف كيف ان شاء الله. هاني انا حطيت البصل ديالي يتقلى في شوية زيت، نزيد la carcasse ديالي تاع ال poulet هي تاني نقليها معاهم باش تزيد تطلق لي البنه. هاو البصل ديالي والدجاج لهنا تقلى. نجي ندير les épices، ندير شوية ملح، ندير شوية فلفل كحل، ونزيد ندير شوية تاع la noix de muscade. نخلط مليح، voilà، نخلط مليح ونجي نرمي الكابويه ديالي، ندير الكابويه ديالي نخليها هي تاني شوية باش تطلق لي البنه، ومن بعد نمرق بالماء سخون. هاد الكابويه دوك تدبال كامل ما يقعد فيها والو، voilà. ومن بعد نمرق نخليها هي تاني شوية واحد 2 3 minutes ونجي نمرق بالماء سخون. Voilà، après ما مرقت لهنايا نزيد نجيب نحط الزعتره ديالي، نحط زعتره ونحط البطاطا ونخلي كلشي يطيب، نغطيها ونخليها طيب في عقلها غير طيب. نعاودو نتلاقاو ونشوفو كيفاش نكملوها. هاي la soupe ديالي طابت. واش ندير لهنايا؟ راني نحيت هنايا الزعتره و la carcasse ديالي. عندي شوية فروماج، ندير لها شوية fromage blanc ولا fromage râpé كيما حبيتو، ونجي نميكسيها بال bras mixeur. هاي la soupe ديالي après ما ميكسيتها، نجي هنا نعاود نرجعها على النار. وشنو ندير لها؟ شوية crème fraîche باش تجيني بنينه. Voilà، une quantité تاع نص كاس هكذاك تاع crème fraîche، نخلطها نحطها على النار تغلي à peine، غير تغلي خلاص نطفي لها و la soupe راهي واجدة. هاي la soupe ديالي تاع الكابويه، soupe de citrouille، راهي واجدة. جاتني هايلة خفيفة بنينه توالم فيها ما تشتا. C'est une façon باش واحد ينوع شوية في les soupes ديالو. ان شاء الله تسيوها وان شاء الله تعجبكم. Et à bientôt ان شاء الله pour une autre recette. يعطيكم الصحة.